طيب الأربعة اللي هي قلنا إنه يصير فيه هايبرتروفي انورد، يعني تتضخم العضلة في القلب لقدام. فإيش يصير الحين؟ هذا الفنتركل حلو، هذا الفنتركل تخيلوا معاي، وتضخمت العضلة يعني صغر حجمها، تمام؟ فالدم اللي بيتحرك من الاتريال تو الفنتركل تقريبا 80%. حلو، هذا في النورمال الطبيعي، يبقى 20 في الاتريال. لكن يوم يصير تضخم لعضلة الفنتركل على جوه بتقل نسبة الاستقبال، تصير بدل ما تستقبل 80% تستقبل 60%. يبقى كم هنا؟ يبقى هنا 40 بدل 20 اللي هنا. فيوم يتفرغ القلب في مرحلة الديستوليك، في نهاية الديستوليك يبغى يخش على السيستول، يبغى يضرب، تمام؟ يضرب فيدف دم سواء بالبلمونري ولا بالأورتيك، فهنا تنقص نسبة الدم الموجود هنا. كم يصير؟ مثلا 40، لأنه خلاص في 20 راح الدحين، فهنا تنزل تكمل 40 الباقي. فهذه الفكرة، فتنزل تكمل 40 الباقي. فالفكرة إنه أنا قبل إني أسوي دايستوليك أو قبل لا أسوي سيستوليك تطلع لي هذا الساوند الرابع، يعني المرحلة اللي قبل يصير فيها دايستوليك، قبل لا يصير سيستوليك وتنضرب ترجع تنزل على الهايبرتروفيك. طب هذه أسبابها إيش؟ قالوا أسبابها لها أسباب. حلو، الأسباب اللي هي عبارة عن إيش؟ إذا كان عندنا مشكلة هنا، طيب سواء في البلمونري ستينوسيس ولا في الأورتيك ستينوسيس، ضيق مو قادر الدم يتجمع، تمام؟ أو عنده مشاكل ثانية ريليتد لأي مشكلة ثانية، الناس اللي كتبتها هنا ايوه يصير له مشكله في الفالف مو قاعد يشتغل كويس، تمام؟ ولا انكريز الهايبرتنشن، يعني الفالف عنده ستينوزس هنا، تمام؟ ستينوزس هنا، فالقلب ما يقدر ينضخ كويس، فتبدا الفنتركل تسوي هايبرتروفي، تكبر نفسها عشان تتغلب على الستينوزس اللي هنا، تمام؟ او ان يكون مشكله في البلمونري هايبرتنشن اللي هنا والاورتيك هايبرتنشن، فبالتالي ايش يصير؟ تتضخم برضو عشان تطلع الدم.